Bonjour، هاي مرحبا بكم في كوزينتي يا جماعة. باش نعمل حلالم بال crevettes. Donc خليت بصل وثوم قليتو وزيت زيتونة، و bien sûr باش نعمل الفلفل الاحمر تويكا. بالنسبة للفاحات حبة محرحرة تعمل 66 كيف، التابل والكروية، ما ننساوش الفلفل الاكحل والملح والثوم باش تجي بنينه ومفوحه، ونخليوها تو تتقلى 10 دقائق ونرجعوا لها. تو باش نزيدو مغرفه هروس، فيها مغرفه طماطم. انا اللي ما يعجبنيش في المغارف c'est que بالسيف يلصقوا، عرفت. تو نمرقوا بالماء ونخليوها تطيب على نار هادية في عقلها. بالنسبة للعجينة مش نخلي كيس سميد وزدت عليها زيت زيتونة وشوية ملح ومش نبلها بشوية ماء، وتو مش نعجنها بالباهي. العجينة عملتها les morceaux صغار كيما هكايا، وتو مش نزيدو قرين الفلفل وعليهم رشة النعناع الشايح باش يجيني بنين.